يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. محمد وجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. على محمد وآله ومن بالنبي تعلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. محمد ومن للحبيب عشاء. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. على محمد ومن بحبل النبي توثى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صلى الله عليه. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صلى الله عليه. نصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا رحيم. تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. اللهم صل عليه. أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام
عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أنقى الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك عليك من رب السماء السلام عليك السلام عليك دائم بلا انقضاء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك وعليك أحمد يا حبيبي السلام عليك السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء
وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه وعلى صلى آله. الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. صلى الله عليه. مجده وعظم شانه، صلى الله عليه. خلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فيض المنة ما جرت به بأكداره القسمة. صلى الله عليه. ورسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. صلى الله عليه. الإرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب. صلى الله عليه. وانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه. جل هذا المن الذي تكرم به المنان. صلى الله وما عليه. أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود. صلى الله عليه. تعبرت بوجودها كناف الوجود، وبرزت برد العوالم بطراز تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. صلى الله عليه. الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد. صلى الله عليه. ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث برز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان. صلى الله عليه. يتشرف بوجود ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. صلى الله عليه. اتصل به قلب منيب إلا من سواب بفضل الله على هذا الحبيب. صلى الله عليه. على قلب سروره قد توالى بحبيب عمال أنام نوالا. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عمال أنام نوالا. إلا من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عمال أنام نوالا. ترك في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عمال أنام نوالا. حاضته العيون فيما اجتالته بشرا كاملا
سبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معاني الجنان يتشابه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم بشارة جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم يا رحيم من فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة تربي اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه من الإيمان قواعد صلى الله عليه من سر ذلك الإذعان والتصديق الشواهد صلى الله عليه سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله صلى الله عليه أمره بالتبليغ لخلقه من فرضه ونفله صلى الله عليه أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا صلى الله عليه الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه فكان المستبصرين سراجا وقمرا منيرا صلى الله عليه وما منة تقرب الله بها على البشر صلى الله عليه من نعمة انتصر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بعجل الصلوات وجماعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية صلى الله عليه في خلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلى الله عليه المصل عليه فينقص في قلب ورسل تعلقه به وهبه صلى الله بها عليه بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوت المجد بقرب صلى الله عليه في الأصل بمده وهبه ما أطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك صلى الله عليه أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم صلى الله عليه فبدت القدرة الباهرة
بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة صلى الله فانفلقت عليه بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين صلى الله عليه وتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة صلى الله عليه فما من صوم إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه صلى الله يتشرف في عليه موطن استقراره وموضع صلى الله خروجه عليه وقد قضت لك دار الأزلية بما قضت واظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصص صلى الله كان عليه مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة حتى برز في عالم شهادة بشرا لك البشر صلى الله عليه ظهوره وبهر فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف صلى الله ليلقم في هذا عليه القرطاس ما هو لديه من عجائب بذلك النور معروف صلى الله عليه كانت الألسن لا تفي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف صلى الله عليه تشريفا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه فإنها تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام صلى الله ولكن عليه هزينا تدوين ما حفظت من سر أشرف المخلوقين صلى الله وأكرمه الله عليه به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله وبقيت عليه رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور صلى الله عليه هذه الحضرة الكريمة ولعج التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع آمين ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان آمين بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي
سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله للمهاجر صافي الله ذاك بنو عيسى أبا السادات ثم المقدم ولي الله غوث الورى قدوة القداد يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله ثم الوجيه لدين الله سقفونا خارق العادات السيدة الكامل الأواب العدروسي المطهر القطري يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لذنبي يستغفرون الله كونوا بنا واكشفوا عنا يا سادتي هذه الأسواق وحمومتي ناتيكم الغنى من جملة شر والبلوى يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوك لذنبي
يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان صلى عليك العلي القادر في كل وقت وأحيان الولاية اشرح الخاطر تذهب به كل أحزاني صوت العناية اشرح الخاطر تذهب بكل أحزاني صوت الغناية اشرح الخاطر تذهب به كل أحزاني صوت العناية اشرح الخاطر تذهب بكل أحزاني فتيح الباب يا فقير مع شاني فتيح الباب يا فقير مع شاني يا ربنا واغفر قد عم قاسم عداني لك جود يا ربنا واغفر قد عم قاسم عداني يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان صلى عليك العالي القادر في كل وقت وأحيان يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان صلى عليك العالي القادر في كل وقت وأحيان عليك العلي القادر يا غاية القصد والشان صلى عليك العلي القادر يا غاية القصد والشان عليك العلي القادر يا غاية القصد والشان صلى عليك العلي القادر يا غاية القصد والشان عليك العلي القادر يا غاية القصد والشان صلى عليك العلي القادر يا غاية القصد والشان يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان صلى عليك العالي القادر في كل وقت وأحيان يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان يا سيد الرسل يا طاهر يا غاية القصد والشان صلى عليك العالي القادر في كل وقت وأحيان اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم أن يخط ما حركت فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائل التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار صلى الله وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة
فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم عليه: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا صلى الله ولما عليه. كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختص من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. واستودعت هذا النور المبين أصنام وبطون ما شرفه من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبي الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمي التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها صلى الله عليه. وضمته أشياءها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها صلى الله عليه. برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا صلى الله عليه. من ولم ولا عنلا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وانقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على آل هذا العالم فيوضع فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه صلى الله وبارك عليك عليه. في هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يمسي في سرور وابتهاج صلى في الله قرب عليه. ذات أشرف البريات صلى الله أشرف البريات صلى الله وكله في البطون والظهور صلى الله وجعل الله في عليه. الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يهي البيت النبي يهل الصفا والمناجاة
بخيت من حبكم يظفر بما قدم الناس في رضا ربي يمشي في صباحه وممساه ما يحسن مقالبه وما كان يرجى كل من حبكم يهنى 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 بالشفاعة من المختار في يوم القيامة يا رسول الله من البعد وصلنا يا رسول الله لا لغيرك مقصدنا يا رسول الله إني أحبك فاقبلنا يا رسول الله ذكرك شفاعا لنا يا رسول الله اسمك نور نور لنا يا رسول الله حيثما كنا وأولادنا يا رسول الله استجب دعانا ونداءنا نرتجي منك الشفاعة عند ربي العالمين يا رسول الله يا سيد ساداتي يا باب الهمة يا سيد ساداتي يا
السادات يا باب الحمى يا سيد السادات يا باب الحمى يا من على يا من على يا من على الرسل الكرام تقدم
خبري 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 يا نساي نسايما عن مغرم شدي والهاد خبري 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 يا نساي نسايما عن مغرم شدي والهاد
عليه وعلى آله فحين قرب عن وضع هذا الحبيب صلى الله عليه ومن فيهن بالترحيب صلى الله عليه الإلهي على أهل الوجود تسيج والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت كناع هذا المستور الله يبرز نوره عليه. كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه حكم على من أتم الله عليه صلى الله النعمة عليه. بخواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات المبذول صلى الله عليه وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا صلى الله عليه من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية صلى الله عليه رتب الله على خضوره وجود هذا المولى صلى الله عليه عليه صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحميد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد ومولانا محمد. Hadiraki Rasulullah, hadirkan Rasulullah, pakerong dengan Rasulullah. Asyaraqa al-kaunu btihaja nabi wujudil Mustafa Hamad wa li ahli al-kauni unsun ya Rasulullah sururun qad tajaddad ya Nabi سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صل على محمد اللهم صل عليه سعد مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جامع الفخر المؤمل مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين اللهم صل على محمد كل حمد مرحبا مرحبا لا يحسره الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله
الحسين يا الله مرحبا مرحبا اللهم صل على محمد وسلم وبارك عليه بك إنا بك نسعد وبجاهه يا إلهي جد وبلغ كل ما قصد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله بنا نهج سبيله كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهه بجواره خير مقعد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله الله تغشى أشرف الرسل محمد وبارك عليه. مستمر كل حين يتجلى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad Ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah. Radiyallahu ankum wa qala radiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam Ainani la tamassuhuman naru Ainun bakat min khasyatillah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah ila akhir ma qala radhiyallahu anhu wa ardah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, ainani, ada dua mata, la tamassuhuma, yang tidak akan disentuh keduanya, annaru, api neraka. Hanya dua mata kelak di hari kiamat yang tidak akan pernah merasa ketakutan. Hanya dua mata, yang mana dua mata di saat mata-mata mereka manusia di saat itu mereka menangis karena ketakutan, hanya dua mata yang akan diberikan keselamatan. Dan dua mata ini la tamassuhuman nar, selamanya tidak akan pernah tersentuh oleh api neraka. Matur muga merepatku panjenengan selamat insyaallah. Pertama, ainun bakat min khasyatillah, mata yang pernah menangis karena takut kepada Allah, mata yang pernah meleleh, yang pernah meneteskan air matanya karena keagungan Allah, karena kebesaran Allah. Bagaimana tidak, seseorang tidak akan menangisi dosa. Wan Nabiyyu sallallahu alaihi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa, yang tidak pernah mempunyai salah dan dosa. Jika beliau dalam keadaan sujud, maka tempat sujud beliau akan basah dengan air mata. Jika beliau keadaan duduk, maka jenggot beliau akan deras mengalir, akan deras kena air mata daripada Rasulullah SAW.
Semuanya karena takut kepada Allah, min khasyatillah. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja yang tidak mempunyai dosa, mempunyai rasa takut kepada Allah seperti ini, sehingga Sayyidatuna Aisyah pun mengatakan kepada Rasulullah, apa yang kau tangisi ya Rasulullah? Bukankah engkau dosamu bukankah Allah subhanahu wa ta'ala telah mengampuni atas dosa dan kesalahanmu? Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala telah mengampuni dosa-dosa yang belum dan yang sesudahnya ya Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, afala akunu abdan syakura? Tidaklah aku gembira ingin meluapkan rasa syukurku kepada Allah subhanahu wa ta'ala? Bukan lantas kemudian Rasulullah karena diampuni dosanya, terhapus kesalahannya, bukan berarti beliau semerta-merta semena-mena tidak melakukan tidak bertaubat dan tidak meminta ampunan kepada Allah. Ikhwani rahimakumullah, elate merepat kuluban panjenengan, elate nangis, keng nangis sebenarnya karena keelangan napah, karena keelangan genjeren, menyesal sehingga abek nikah aing mata nikah bernilai dengar sanepun Gusti Allah. Adapun aing mata saya keluar benih karena takut ke Gusti Allah, takut dek selain nikah, nangis karena keelangan benih sesuatu saya membuat kita bahagia kalau nang akhirat, maka sekalipun terus aing mata saya keluar gelak tak bakal bernilai ning sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Maka cara untuk teronangis ya tabaka ngis menangis kada ya den Gusti Allah, angrek nge ya den Gusti Allah. Neka cara untuk kauluban panjenengan sopaja bisa menangisi atas kesalahan ben kelopotan sampun lakonin kauluban panjenengan, sehingga ya ada merepat nikah ada sekatako kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Tertanam ya ada merepat nikah ingki penikah keagungna Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga panjenengan ya ada merepat nikah karena pun beda keagungna Gusti Allah, maka sulit untuk berbuat maksiat siraja. Nah, Al-Imam Ali Zainal Abidin beliau andik julukan Al-Bakka. Saking dari banyak nangis dekat Allah sampai beliau nikah mengalir ngecap ning sekitar kedua merepat beliau. Sekanan nikah nyongai, sekiri nikah nyongai, saking dari banyak nangis sampai beliau andik julukan Al-Bakka, orang yang sangat banyak menangis kepada Allah. Kompoya Kanjeng Nabi. Imam Ali Zainal Abidin semalam setiap malam 1000 rakaat salat sunnah. Tapi bagaimana beliau mengalirkan air mata nikah tak sia-sia, takut dekat Allah subhanahu wa ta'ala, sampai anu Al-Bakka, sampai mengalir dari sekut sampai ngecap ning kedua merepat kanan ben kiri nikah saking sekut nangis dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, la ilaha illallah, abek nikah ya, saya tak ada jaminan tu saya sepora, ada jaminan masuk surga, tapi tak pernah andik kesempatan bekto saya khusus untuk nangisin tusah, untuk munajat dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mantar muka nasihat ni kata dia nasihat si manfaat insyaallah. Kedua, wa'inun batat tahrusu fi sabilillah. Mata yang kedua yang tidak akan tersentuh oleh api neraka, yaitu mata yang semalam dia tadi itu begadang fi sabilillah. Dia melek matanya, dia begadang matanya karena membela agama Allah, baik dengan menjaga keamanan, atau mata tadi itu dia tidak tidur dengan mencatat buku-buku, dengan mencatat ilmu-ilmu, faedah-faedah, hikmah-hikmah yang akan disampaikan kepada anaknya, kepada keluarganya, atau dengan cara yang lain. Al-muhim mata tidak tidur, tak tedunga gelak karena beda unsur agama. Terserah napa apa ipunan, tak harus perang, tak harus perang. Lamun perang pun jelas, ya. Mun perang pun jelas di saat kanca-kancana pada tedung, beda mata, si aja geh takok beda serangan dari musuh matalan, atau aman dari musuh, maka dengan mata saya tak tedung gelap bisa dengan mencatat ilmu, dengan bersinau atau mutalaah atau membaca Al-Quran. Sehingga mata neka walaupun begadang, mangkan orang minum kopi neka zaman Kanjeng Nabi kopi tak ada.
Makanya bedak ki kopi ini kan supaya kelar melek malam, supaya untuk ibadah. Bener kan kui campur rokok, bener kan kui jandoman lama semalam terus semalam tak bernilai sama sekali, masih begadang tapi tak bernilai. Nah, tapi mata setak bekal nangis, mata setak terseting apa yang neraka, mata setoman tak tedung karena membela agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itu penting nih kah? Ya. Orang makin hajak gaga tak tedung lama semalam hajak gaya pun malam tak tedung nyongok. Tedung abaan mun ngangkur, tedung abaan mun garjelenggaran, malaan ban mun garjeleng angok tedung abaan ibadah. Tenbang beuna gelejar, tenbang kaki ada gunana, angok tedung lah. Congok anan, congok binena, congok keluargana. Kecuali lakon sampean sip-sipan sip malam. Arenja. Oleh apa terus? Nah, tak oleh apa? Waku kastana waku nang akhirat. Ya. Monetorote terus sampai tua terus nggak nikah, kebadan nggak nikah. Setiap malam ngangkur, setiap malam tak pernah ngerasa aki. Tak derma nikmat tak munajat dekat Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang sesoleh beliau ada bu cek saking nikmat swarga dia. Nikmat rinemu kata engkau nikmat tah cukup lah. Nikmat apa? Nikmat ning dunya engkau lenemuh nikmat ning swarga. Nikmat ning swarga ni bener bidadari. Nikmat swarga ni bener kakanan. Bisa apangki kelaban Allah Subhanahu wa taala. Ben engkau lah ngerasa aki nikmat dia. Kelaban derma, kelaban cara munajat tengah malam dengan cara untuk berbisik, dengan cara wa duaan kelaban Allah Subhanahu wa taala. Cek saking orang ning swarga je nemu tang kenikmatan sebagaimana engkau ngerasa aki tang nikmat dia. Cukup bagi engkau sebagai kenikmatan swarga saking merasakan nikmat dah ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Mangkana malam nika ning Al-Qur'an terangaki malam nika kangkui napa nyamana Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, malam. Ngangkak beli malam. Allah taala tak ngangkak situng beli kecuali malam. Nabi yang kak malam. Isra Mi'raj malam. Keng mangken malam ampun berubah fungsi. Semestinya malam nih untuk ibadah, mangken punten. Justru malam nih identik laban bareng si tak bener. Sampai-sampai ada film komedi tengah malam. Malam mereka baik komedi wis. Bener ku ibadah. Bada istilah boleh malam saya mungkin agak-agak ngidingaki semua-semua derem kupu-kupu malam. Mun keper biasa tak apa-apa re keper kato anda. Sing ke malam nika berubah fungsi orang mangken. Adapun orang bilang mun abon sompek. Ketengal are dari timur sompek. Bila pun parak maghrib senang. Bunga luar biasa apa sekecaki deking kok malam munajat dekat Allah Subhanahu wa taala. Ini tak terjadi dekat kaulah khususnya tak terjadi kesambian saja malar manter mak pola kelaban nasihat nikah berengaki hidayah dari Allah Subhanahu wa taala si kemerepat kaul manjenengan takdir tining Allah Subhanahu wa taala teka sekalian atau dukale bisa nangis entusah bisa nangis karena takut dekat Allah Subhanahu wa taala maka dua mata ni kayak jamin tining Rasulullah tak bekal terseting panas apoi neraka. Mata saya pertama ainun bakat min khasyatillah, mata sinangis karena takut dekat Gusti Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, mata sesemalam tak tedung karena sabilillah yakni membela agama Allah. Neraka tetiaki orang-orang yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, menjadi pendengar yang baik dan mau mengamalkan apa yang telah kita dengarkan. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walamma nadama al-fikru min darari al-awsaf al-muhammadiyyati wuqudah
وتوجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والسيلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ضافرا وعلى باب عزته تحد الرحال فتشاهى منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومدهار قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في هدرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ترعي اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا ودنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء والسائل بما سأل والمعمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وداهره وأما ببركاته وشريف بجاده أولادنا والدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا مأنا وسورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين
أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط الأدراب بولاد الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير واختم لنا منك بخير واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أختم هذا الدعاء المولد سمت الدرار في مجلس دار المحبين في هذا المصلى وإلى حضرة النبي سيدنا محمد. لهم الفاتحة.